مساء الخير عليكم واهلا بيكم في حلقه جديده وبرنامج ايه الحكايه، حلقه الجمعه 2 سبتمبر 2022. هبدا معاكم الحلقه النهارده بموضوع اتكلمت فيه الايه امبارح ولا اول امبارح، يعني مش عارفه ليه حاسه ان بقالي اسبوع مثلا بطلع في حلقه اول امبارح، لما طلعنا واتكلمنا عن ملكه السماء، الطيارة الرئاسية الجديدة اللي هتنضم للطائرات الرئاسية المصرية. الطيارة اللي ما بيستخدمهاش إلا الرؤساء والحكام اللي عايشين في رغد وبلادهم عايشة في نعيم، زي رئيس الولايات المتحدة الأمريكية، زي أمير قطر، زي رئيس كوريا، واللي قطر أهدت واحدة مماثلة لتركيا. تركيا ما اشترتهاش لكنها حصلت عليها هدية من الدولة القطرية إلى شقيقتها الدولة التركية. فاحنا بقى في مصر قلنا واحنا مش أقل منهم، يعني احنا مش أقل من جو بايدن ولا أقل من الولايات المتحدة الأمريكية، ناخد واحدة زي دي. والحقيقة أنا كنت عرضت في البرنامج من يومين بالظبط كده، عرضت لكم الواقعة كلها بالتقارير بالتسلسل بتاع العملية تمت ازاي لما اشتريناها في 2019 وسافرت على فين عشان تتعمل لها التعديلات، وذكرت المبلغ اللي تم شراء الطيارة بيه، قلت 478 مليون دولار أمريكي، يعني ما يوازي وقتها حوالي 8 مليار جنيه مصري. والحقيقة اشتروها بمليون، اشتروها ب10، اشتروها ب1000، بمليار. مش ده اللي فارق معانا، يعني أيا ما كانت الأرقام مش هي أكتر حاجة ممكن تفرق معانا قد ما هو اللي احنا بنتكلم فيه الأولوية. أولوية ده يا جماعة إيه؟ هل واحنا بنقول في 2020 ولا في 2019 ولا في 2015 هل كانت الطائرة الرئاسية ملكة السماء دي أهم حاجة ناقصة مصر؟ دي الحاجة اللي كان لازم نضمها لمصر عشان نبقى كده؟ أكيد لأ. وعدى يوم وعدى التاني وعدى التالت، إن مثلا يطلع علينا الأستاذ بسام راضي المتحدث باسم رئاسة الجمهورية يطلع ويتكلم وينفي أو يأكد أو يشرح التفاصيل، ما حصلش، والرئاسة التزمت الصمت. وأحيانا التزام الصمت في المواقف اللي زي كده بيكون أكرم بكتير، لأن مش هيطلع بقى يكذب ويقول لك لا ده كانت معرفش بكام، لا ده ما وضبناهاش بإيه، ده أصل إيه. طيب مين كذاب؟ مين ما عندوش مصداقية؟ مين اتعود على التعريض؟ بس ما فيش إلا هو مصطفى بكري. نجيبه يطلع يكذب، يألف، يفبرك أي حاجة يقوم بيها في مقابل ان العمليه تتم ويبقى كانه رد. الحقيقه انا نفسي اعرف منصب الاستاذ مصطفى بكري. اخر معلوماتي انه صحفي واعلامي وكان نائب في البرلمان. انا ما اعرفش امتى اتعين متحدث باسم رئاسه الجمهوريه عشان هو اللي يطلع ويقول للناس الاخبار والارقام وحصل ايه وما حصلش ايه. يعني الحقيقه بجد يعني من الحاجات الغريبه جدا جدا. اي رد ولو مقتضب ولو اتغاظوا، هي مش ب500 لا دي ب700، اي رد، لكن كان هيطلع من مؤسسه رسميه بيتكلم فيها عن واقعه بتخص مؤسسه رسميه، اهم مؤسسه في الدوله، فالرد يجي لي من عند اهم مؤسسه في الدوله، ايا ما كان الرد ايه هو هنتقبله ونتفهم ده ليه. لكن مصطفى بكري بأمارة ايه؟ بمناسبه ايه هو اللي طالع يتكلم ويقول؟ هو طلع امبارح وقال لك بقى ايه، جات لي فرصه اما تربت التت عرض شويه. قال لك مين قال انها ب500 مليون دولار؟ ده هم قالوا ب500 واحنا قلنا لا. رأس النظام قال انا محتاج طياره بس مش لدرجه 500، فلما لقونا ماسكين في السعر نزلوها لنا ل 240 مليون. وكأن الازمه من 500 ل 240، وكأن ال 240 ده رقم قليل، كأن مبلغ 240 مليون دولار أمريكي ده رقم قليل.
240 مليون، ده احنا يا خبر ابيض، ومصر وقفت يعني واتنكدت واتقدرت لما طلعوا الامريكان وقال لك 130 مليون دولار المعونه عشان تحسين وضع حقوق الانسان في مصر، ومصر مش ما عملتهاش، منعناها. حصل نكد على 130 مليون دولار. فالنهارده احنا كده بنشتري طياره، ده بعد الفصال يعني، ب 250، وكأن هي دي الازمه، اصل المبلغ ولا نص المبلغ بس. الحاجه الثانيه كمان يقول لك ايه، وعلى فكره بقى ده كان في 2019 مش في 2020، ولا في 2020 مش 2019. انت بتجادل في ايه؟ انت بتتكلم في ايه؟ هو احنا دلوقتي مشكلتنا اللي بنتكلم فيها بكام بس، ولا ايه الضروره؟ بس طبعا هي ما فاتتهوش ايه الضروره، وقال لك ان الطياره اللي موجوده في الرئاسه حاليا بقالها 28 سنه، بقالها 28 سنه، وال 28 سنه دول شركه بوينج نفسها اللي قالت يا جماعه لا مش بوينج، لا ده الجديده هي اللي بوينج، ايرباص، شركه ايرباص يا جماعه قالت لا كفايه قوي بقى كده، لا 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 كهنوه خلاص. مع ان اصلا الطائره الرئاسيه يعني على الاقل قعدت لها من 2011 ل 2014 لا تستخدم، يعني من عمرها الافتراضي، العمر الافتراضي الخاص بالطائرات، الطياره دي في 5 سنين على الاقل كانت محلك سر، واقفه في جراجها في مكانها. وطبعا ما فاتهوش انه يقول لك ايه، قنوات الاخوان واطلاق الشائعات وفبركه الفيديوهات. انا يا ابني، انا يا ابني كلامك ده ليا انا فبركه؟ ما تدخل تقرا، ما تشوف المواقع الاخباريه، ده ما اعرفش موقع اكسكلوسيف ايه وفلاينج ايه ومش عارف مين. ده انا لما جبت الخبر جبته لكم من 4 5 مواقع عشان عامله حساب الكلمه دي. فلو هو ما شافش نوريه، ولو هو ما قراش ابعتوا له يا جماعه اللينكات. لكن طبعا الموضوع وجعهم شويه الصراحه يعني. تعالوا نسمع قال ايه. انتشر كلام كبير عن الطائرة الرئاسية. إشاعة بتقول الحقيقة يا جماعة رئاسة الجمهورية اشترت طيارة ب 500 مليون دولار عشان تنضم إلى جانب الأسطول الخاص للطائرات اللي موجودة في مؤسسة الرئاسة. في أسطول طيارات رئاسة هكذا يقولون. اشترينا الطيارة ب 500 مليون دولار. كل المواقع والفضائيات المشبوهة واللجان الإلكترونية اللي شغالة على الموضوع ده على دماغ المصريين. الحقوا، الوضع صعب والبلد بتعاني، والسيسي راح اشترى طياره ب 500 مليون دولار وبالتقسيط. يعني قيمه المبلغ اللي تعاقدت عليه رئاسه الجمهوريه لطياره جديده مش 500 مليون دولار يا كدابين، انما 240 مليون دولار. الايام اللي فاتت انتشر كلام كبير عن الطائره الرئاسيه. اشاعه بتقول الحقيقه يا جماعه رئاسه الجمهوريه اشترت طياره ب 500 مليون دولار عشان تنضم إلى جانب الأسطول الخاص للطائرات اللي موجودة في مؤسسة الرئاسة. في أسطول طيارات رئاسة هكذا يقولون. اشترينا الطيارة ب 500 مليون دولار. كل المواقع والفضائيات المشبوهة واللجان الإلكترونية اللي شغالة على الموضوع على دماغ المصريين. الحقوا، الوضع صعب والبلد بتعاني، والسيسي راح اشترى طيارة ب 500 مليون دولار وبالتقسيط. يعني قيمة المبلغ اللي تعاقدت عليه رئاسة الجمهورية لطيارة جديدة مش 500 مليون دولار يا كدابين، إنما 240 مليون دولار. يا كدابين، يا كدابين. المواقع الإخبارية الأجنبية الكدابة، الألمانية منها والأمريكية منها والأيرلندية منها، يا كذابين. بتخموا في 260 مليون. تقول لي يعني انا مش عارفه هي الرئاسه جابتها منين، يعني من رصيدها اللي في البنك ولا من موازنه الدوله؟ من فين؟ 240 يا بلاش يا بلاش. بس هي كانت ب 500، بس لما احنا تعنتنا في الشراء قال لك خلاص. طب وبالنسبه للتجهيزات وغرفتين، وعلى فكره كل الطائرات الرئاسيه كده طبعا، يعني عشان احنا برضو نكون منصفين، يعني اي طائره رئاسيه مش هتبقى زي الطياره العاديه كراسي بقى كده وتمد رجليك بالعافيه شويه، لا لازم تكون مجهزه. بس يعني الطياره دي من النوع ده تحديدا مسميينها ملكه السماء.
احنا زي الدول الاغنياء قوي، زي امريكا وقطر. مصر الفقيره قوي معاها طائره ملكه السماء. برضو الاستاذ مصطفى بكري مش عارفه ايه اللي فكروا بالناس. يعني ده احنا بقالنا شويه ناسيينه. ايه اللي فكروا بالناس؟ بيقول لك لا لازم تسمعوه كده. وهو بيقول لك ان مصر مهمومه بالمواطنين بتوعها وحاسه بيهم. هي مش بس مهمومه، لا وكمان حاسه بيهم. تعالوا نسمعه. كان ضروري الحقيقه اقول لكم الحكايه دي، لازم نعرف ولازم نتذكر البلد دي عملت ايه. انا حاسس بمشاكلكم، ما احنا كلنا من نفس الطبقات، بنروح البلد نقعد على المصطبه ولسه يعني الحياه الريفيه موجوده معانا، وحاسين بالناس واوجاع الناس والام الناس ومشاكل الناس، بس حاسين برضو ان القياده السياسيه شغاله ومش قاعده ساكته، وبتحاول تعمل جوده في الحياه وتعمل مستوى حياه كريمه. يمكن الاسعار تعب الناس وتعب حاجات كتير والمرتبات مش مقضيه، لكن بنتحكم. شفتوا؟ النظام حاسس بالناس، وفي دلائل طبعا على كده، والدلائل دي اهمها ال100 جنيه. ال100 جنيه اللي هي بتساوي $5 اللي اتصرفت إعانة للأسر الأكثر احتياجا والأكثر فقرا لمدة 6 شهور، وبعد كده كله تراب. 100 جنيه الدولة لما حست بالمواطن صرفت له 100 جنيه. فطبعا لازم نقول للأستاذ مصطفى بكري تمام، فعلا احنا كده مصدقينك ومقتنعين بكلامك قوي. يعني احنا صدقناك ومقتنعين فعلا الدولة حاسة بالمواطن، والدولة بتشعر بهمومه وآلامه، وعارفة ان الحياة بقت غالية جدا على الناس، وعارفة ان حتى الطبقة اللي كنا بنفضل نقول عليها الطبقة اللي محافظة على نفسها، الطبقة المتوسطة، الطبقة اللي دخلها معقول وقادرين ان هم يعيشوا حياة كريمة، دي كمان دلوقتي اتضررت، ودي كمان بقت زعلانة. الناس بتقولك ان هم بيدفعوا فواتير كهرباء 2000 و2500 جنيه أسرة عادية، مش بكلمك في فيلا، في شقة 2000 جنيه كهرباء و2500، بيدفعوا 500 600 غاز، بيدفعوا 500 600 ميه، غير الانترنت حدث ولا حرج. الأسرة المصرية دلوقتي اللي عايزة تعيش وهي مسنودة يعني واقفة على رجليها، مش بتمد ايدها لحد، على الأقل دخلها يكون 20,000 جنيه على الأقل، عشان يدفع فواتيره ميه وغاز وكهرباء وانترنت بشكل مناسب، ويعيشوا بقى بالباقي، يتستروا بالباقي. مش هيعيشوا حياه، مش الحياه اللي هي بقى كلها فسح ومش، لا، العيشه العاديه اللي هو يوم اكل كويس، يوم اكل بسيط، بس اهم حاجه صورتهم، يسددوا التزاماتهم للدوله، الميه والكهرباء والغاز والانترنت، اللي هو دلوقتي على الاقل 4000 جنيه، على الاقل 4000 جنيه لو بنتكلم في شقة فيها 4 أو 5 أشخاص بالكتير. وفي نماذج وبتجيلي فواتير وفي مناطق عشوائية، مش بتكلم على مناطق يعني بقى اللي هي، مش بتكلم على مصر الجديدة ولا الزمالك، بعض المناطق العشوائية، والناس بتبعت تقول لك ما عندناش تكييفات، كل أسبوعين تقريبا بنروح نشحن كارت الكهرباء. ده الناس في مصر اللي الدولة حاسة بيهم.